بداية الدرس هنا حكيت وراح ارجع احكي عن موضوع الصبغات، الصبغات والوان الصبغات وارقام الصبغات، وهل ارقام والوان الصبغات بتختلف من بلد لبلد او من شركة لشركة. الوان الصبغات تبدأ من 1 ل10. طيب في عنا 3 ارقام هي ارقام نحن بنقول عنها السوبر، هي ارقام ملحقة للالوان اللي هي اللي قبلها، اللي هي 10 و9 و8، الالوان اللي هي نحن بنذكرها الالوان الاساسية. طبعا في شركات، غالبية الشركات في عنا الرقم 11 و12 نحن بنقول عنهم ارقام السوبر. تمام تمام. وبعض الشركات طلعت رقم 13 كمان اضافتهم لالوان السوبر، يعني احتمال يكون في عنا بالشركات 11 و12، وشركات ثانية ممكن 11 و12 و13. هدول ارقام السوبر اللي هو ما بعد ال10. طبعا لا يعتبروا الوان اساسيات، يعني مو الالوان ال pigment تبعت الصبغات هدول مو مركزين، بالحقيقة انه ال pigment فيه خفيف. ممكن اعمل فيه rinçage سريع على المغسلة، ممكن لاخذ الانعكاس تبعه، بس كصبغه كلون 11 او 12 او 13 اعتمد عليه لا، هو بيساعدني بس بالتفتيح. الارقام السوبر صبايا بيساعدني بس بالتفتيح اللي هو شعر ال pure، ممكن يفتح لي ما بين 4 ل5 درجات لشعر pure غير مصبوغ. عم بحكي على الوان السوبر صبايا اللي هي تبدا من 11 و12 و13.